صباح الخير البنات، كيف راكم؟ صافا. خلي كيما قلت لكم في الفيديو السابق، كانت الزحام في سونتر كوميرسيال وداكشي وما درتوش، درت غير كارفور. على قررت الصباح نجي، قلت نخلي ولدي ناعس مع باباه اليوم الحد ونجي ندير لي ماغازان بوحدي، حيت فيو كو غيسدو ضروري ما غيديروا شي هميزات في لي سولد وداكشي، غيبغيو يحيلوا عليهم داك التخربيق ديال السولد. قلت نجي نشوف لكن شي حاجه نخطفها. ساعه مني جيت كما كيبان لكم كلشي ساد مي ملي كنماركي في انترنيت هي كو هاد السونتر كوميرسيال اللي ساد، لي زوطخ كلهم حالين. الزهر ديالي انا جيت لهذا. ايوا معليش، ما حدو ما كاينش معايا، غندخل نشوف كارفور واحد الدويره، جيت الماعن نشوف لك كاينه شي حاجه. مع البارح ملي كان معايا برزتني ما خلاني نشوف والو. ايوا دابا غنشوف خاطري، الا رشقات ليا نقدر نمشي سونتر اخر، ما رشقاتش ليا غندخل للدار. وهانتوما معانا علي لي في هم دايرين الحليب برومو، ما غاديش نضيعو، ناخذو حيت كنحتاجو بزاف. وحده بستة وجوج ب69، مالا غناخد جوج. بلاتي نشوف هاد المقالي تما دايرين فيهم برومو. البارح خديت وحده ديال لي كريب، خديتها ما غالياش بزاف، خديت بحال هادي ولا واقيلا صغار منا شويه، حيت انا خديتها ب5 اورو شي حاجه، هادي ب6 شي حاجه. هادي دايرين فيها موان 30%، زوينه الصراحه، غادي ناخدها واقيلا، حيت ملي بدلت الكوزينه خاصني بزاف الماعن ديال لا بلاك اندكسيون، وانا دوك اللي كانوا عندي ديال الغاز عندي باش نقضي. مي بون نشوف هادي واش اندكسيون غناخدها، بلاتي حتى نقرا البنات. شوفوا هاد لي سالادي شحال غزالين فنين. انا كيعجبني توسكي نواغي بلون، جادور، حتى البياض فيهم الصغار ديالهم. مي لا خديت غير هاد الكادي الصغير فيا اللي خرجت لبرا ناخذ الكادي الكبير حتى من بعد ان شاء الله. فاسون كارفور ما غاديش يسد. هاد لي فاز سون فنين سون ترو بو غراف. واقيلا غناخد واحد، جو سي با واش ناخد بيض كحل ولا جوج كحلين ولا غير واحد كحل. بغيت نديرو فين عندي الدخله ديال البيب فوق الموبل شوسيور، جو بونس غناخد واحد حيت جوج ما غيجيوش زوينين. بلاتي نشوف نتخيلهم، واحد كومسا واحد كومسا. صراحه هذه زوينه، ولكن ما كرهتهاش كون كانت في الكحل، انا بغيت الكحل ما بغيتش البيض. جو بونس غناخد هذا، وغادي نشوف في الدار الا ما جاش بوحدو غنجي ناخد ليه هذا واحد اخر. جو سي با ما قدرتش ناخد جوج وفي الاخر ما عجبنيش في الدار، غناخد واحد. بانوا لي اللور مخزونين نقيين. جي نتا فوالا هادو نقيين، داك اللي برا كاع مشرطين من التحت. الشميعات ولا فوالا نقدر ناخد واحد ونمشي لايكيا ناخد لي جوج شميعات حداه في الجناب. الشمع تا هو كيعجبني كيجي زوين. بون حتى للدار ونوريكم شنو خديت. كنموت على شي حاجه سميتها الماعن، كنصايب نبقى نهز ولكن في لاكيس غنتشوكا
الوغ حيت اون فيت هادوك الماعن اللي عندنا في الدار واخا عندي كلشي وزعما ماشي عندي غير سيرفيس واحد، عندي بزاف السرابس مي كيطلعوا في الراس، كتبغي تبدلي، كتبغي تحطي ماكله في شي حاجه جديده. اشنا هي هادي اللي ب5 فريتوز زوينه هادي، جو بونس غناخدها. فينا هي ما كايناش، نو ها هي، والله الا بخير زوينه. تقدري ميم طيبي فيها، مي هي اكثر كتستعمل القليان، حيت فيها هادي ديالها و هادي 5 مزيانه والله الا بخير. شو اون فيت بقات غير وحده، نو باقا واحد، نو ماشي هي، والله الا بقات غير وحده غناخدها. الزهر اللي عندي حتى الزيته بغيت ناخدها ولقيت فيها الضربه، مع الوقت غتبقى تقشر ليا. ايوا اجي بنيتي، والله بلاصتك، والله الا بقات غير وحده طاروا بيهم. هادي الصراحه هي عجباني، على قبل بسطيله ولا ديري فيها بايلا ولا كيما عرفتهاش واش كتخدم في اندكسيون، ما كاتبين فيها والو. اطون شي وحده اخرى فيها الله. الوغ الغاز جو بونس كتخدم في اندكسيون، هادي صافي دير اندكسيون. هذا الغاز، هادي سميتو كيما صافي هذيك السيراميك ولا السيراميك جو بونس. هادي واقيلا غناخدها، دايره ب 18.99. كاينه الكبيره ديالها، وي مي بون هادي كبيره بزاف. شوفوا هادو على هميزه دايرين ب 2 اورو بريسك 3 و 70. هاد البلو زعما موان 70 ديال الدار ديال الدراري. جو بونس غناخد جوج لولدي. نو هذا 100. تنقلب على لا طاي. هذا غنسكم، هذا تا هو زوينكم موان 70، خاصو طاي دو 3 ans. هادي تجي قدو. هذا شوفوا 1 اورو بريسك 2 و موان 70 مي ديال الصيف، سي با غاف. لا طاي ديالو اي با سي دوماج، كاين غير الكبار. بون ناخذ هاد الخضر تا هو. يلا دخلت غير قبيله البنات من كارفور، نوريكم شنو شريت من داكشي اللي وريتكم قبيله في لا فيديو. بقات فيا الصراحه ديك الجميله ديال الفريت اللي كنقليو فيها لي فريت، تقدري ميم طيبي فيها، غير هي الصراحه سبيسيال ديال لي فريت، البريوات، اي حاجه ديال القليان تقدري تقليها. بما عندي زهر 5 اورو وشي حاجه ولا معات 5 اورو، في الاخر لقيت فيها ضريبه وبقات غير هي. سبا غراف، غادي نحاول نمشي نهار نمشي شي كارفور اخر نشوف الى باقين اون برومو. و شنو كنت باغا نقول لكم، نسيت. المهم نوريكم شنو خديت. هذوك الفيزان اللي وريتكم قبيله صراحه جا زوين، باغا نديرو فوق واحد المبل ديال شوسور، غنحط لكم التصويره ديالو لا ما نسيتش. غندير مي صراحه جا واحد جا بحال صغير، غنحاول سوا نشري كيما قلت لكم قبيله، غنشري شميعات، سينو غنشري بحال هادو. المهم شي لعيبات اخرين اللي يجيو حداه، خاص شي 3 الحوايج فوق هذاك المبل. مازال كون كان كبير شويه غير بوحدو يجي مزيان. كتقدروا ديروا فيه الورد الا بغيتو، مي انا جو بريفير يبقى خاوي. ويلا كاع الا درت فيه شي وريضه، عرفتوا دوك الرويضات الوريضات اللي كيكونوا الشكل ديالهم بحال الورد ديال الشجر ديال البنانه، زعما الشكل ديال الورقه ديالهم بحال شكل الشجر ديال البنان.
غير هو كيكون بحال البيج بحال المارون كيجي زوين. اصلا انا دايره لا بانتور في هذاك اللون تجي معاه. المهم خديت هذا، خديته وقيلا بشي 4 اورو شي حاجه ولا 4 اورو ما عقلتش. وخديت هاد لا كاميل ديال تقدري ديري فيها ماشي لا كاميل باردون، مقله كبيره فيها نشوف شحال فيها في العرض، فيها 38. تقدري ديري فيها بسطيله بايله دجاج في الفران، حوت في الفران، اي حاجه ديال الفران ديريها فيها. وتقدري ميم طيبي فيها فوق البوطه. غير انا حيت عندي لا بلاك الكتريك ما غاديش تخدم ليا، كتخدم صحاب الغاز و لي بلاك الاخرين اللي ماشي اندكسيون. بون انا غندير لكم فيها واحد الدجاج في الفران كيجي واعر. ما غاديش نلوحو لكم في هذا الفيديو، ما عرفتش واش نلوحو في هذا ولا الفيديو الجاي. المهم غندير فيها نيت دابا غنوض نصايبو العشاء. خديت هادي وخديت هاد المقله ديال لي كريب ب5 اورو موين، ما صغيره ما كبيره. فنه حتى هي لا كاليتي ديالها زوينه عجبتني. 5 اورو رخيصه. وبالنسبه للحوايج خديت هاد الجاكيت حيت لا قبيله كي تحت لبستها لولدي، كدير ب 29 اورو شي حاجه بحال قولي 30 اورو، وكان فيها موان 70 ديال التخفيض. الوغ تقامت عليا ب 7 اورو شي حاجه، من 30 اورو ب 7 اورو شي حاجه. فرانشمون زوينه هي الصراحه، ماشي ديال داك البرد القاصح والثلج، ديال ملي تكون الجو فيه 8 7 درجات تقدري تلبسي عليه، اما 2 3 درجات نو. المهم عجباتني ونيت ما عندوش هذا اللون. الحوايج طاحوا اوب طاحوا لي بلان. وخديت ليه عطيه التريكوات. فرانشمون مكرهتش نبقى نهز فيهم تالمون رخاص زوينين. وبالنسبه لها كتلبسيهم ليا في الدار، تلبسيهم ليا تكوني غادا البارك تحت من الجاكيطه. المهم شي بحال ماشي بيجاما مي بون شي حاجه اللي براتيك، شي بلاصه غتمشي غادي توسخ بحال البارك. سي با لا بين تلبسي لا مارك وتلبسي حوايج زوينين وداكشي، تلبسي حوايج عمليين. شوفوا زويون قطن رطيطه ب2 اورو 99 وموا 70 تقام عليا وقيله ب واش 75 سنتيم. المهم قل من 1 اورو باش تقام عليا زويون. وخديت هذا ب 1 اورو بريسك 2 اورو حتى هو كاع اللي فيه تيكيته زرقاء ولا حمراء موان 70 تقام عليا حتى هو بميم با 1 اورو. هذا حتى هو فيه تيكيته زرقاء جايه 3 اورو مي تقام عليا حتى هو باورو واقيلا شي حاجه. هذا تا هو زوين الصراحه، هذا ما يخرج به زوين. ان بليس يجي مع هاد الجاكيت فيهم لي ميم موتيف. هذا بقريبه ل5 اورو تقام عليا واقيلا بشي 2 اورو ولا ميم با. المهم هادشي اللي خديت درت دوره فيت في ابار لي كورس تقاليه داكشي ما غنوريهش لكم. ايوا فوالا هادشي اللي قدرت ناخد مع راجلي ولي كان غاردي ليا الدري. كان خاصني ندخل باش ندير لهم الغدا يتغداو وندوش لولدي ايتو. يلا دابا نعستو دواش لي تغدينا، راجلي خرج مشى يقضي شي غراض، انا ديت ولدي البارك كنت باغا نصور لكم. ابخي بدات كتصاب بالشتا، بدات كتنقط صايي زيت قلوعي ومشيت للطوموبيل. خفتها تشدنا تما مع كنت مقاريه شويه بعيد، خفتها تشدنا ونصدق فيها زكا انا والدري صافي نط دغيا صدقت ما مصوراش. ايوا فوالا البنات كما قلت لكم هاد الهميزات صراحه فحال هكا ملي يكونوا لي سولد ديما خليو حتى الاخر ديال لي سولد وسيرو هذيك الشياطه كلها اللي كتبقى اليوم كيبقاو يدفعوها ب كيش كنقولوا برطل بطاطا برطل كيكونوا. كنت غبرت عليكم من اليوتيوب كما قلت لكم غنبروفيتي ندوي معكم واحد شويه على ما نصايب العشاء. ما حد ولدي ناعس خصنا نبروفيتي باش ندوي دابا ونصور العشاء حتى هو، سينو غيكون الصداع ما غيخلينيش ندوي وغنبقى ديما ندير لكم غير اوديوات. الوغ قلت لكم قبلت على اليوتيوب كما شفتوا كنت ولدت في الاخر شهر 6 نهار 29 شهر 6.
ولات وراك راهم عارفين من ورا الولاده كتدخلي في واحد الاكتئاب. ديجا انا كنت غندخل فيه في السبيطار وليت كنبكي حالتي حاله صاي جديني للدار هادي. ابخي ملي جيت للدار كان ولدي شاده هي عدوزتي ولدي الكبير، حيت سي با فاسيل. ديجا انا كنولد كيما قلت لكم ماشي طبيعي، راه شفتو في الفيديو ديال الولاده. الوغ سي با فاسيل تغاردي دو بيبي وانتي يلا والده وما مرتاحه، ما كاين اللي شقالك، ما كاين اللي طيب لك، خصك كلشي تنوضي ديريه بايدك. لا ما طيبتيش ما غاتاكليش سينو راجلك تا هو غيبقى يكوموندي وماكله الزنقه. المهم كنحاول انني نوض مره نطيب مره لا، مره نطيب مره لا، ومع الدري البيبي وداكشي ما ساهلش. ايوا صافي كيما خرجت قلت لكم كنت غندخل في اكتئاب. ابخي ملي جيت للدار وليت كنقول فاقه من النعاسه، لا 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 كاين لا اكتئاب لا والو، سي بون والده. قررتي انك تولدي ولدتي، سي بون قومي بولادك، نوضي جمعي راسك. واخا داكشي الصراحه ما كيجيش ماشي حيت انتي كتبغي ولا كتبقاي تغيمي في راسك ما عرفت كيفاش. مهم كيجي من عند الله. راه صايم كتبقاي تولي باغا تبكي وانا ما عنديش اللي يعاوني وانا ماما ما حداياش وانا كون كانت حدايا راه انا ناعسه في الداري وهي كتشقى وتعطيني وتوكلني وما عرفتش دير اليوم ما تخلينيش نهز كاس ديال الماء ولا الاخر. لا يسمح لينا من الوالدين. مع ان العلم كما قلت لكم عندي عدوزتي الصراحه كتعاوني في الدري او موا بعدا شي حد يشد لك ولدك وانتي عندك دو بيبي، هذه شي حاجه كبيره ماشي شي حاجه سهله. وموا ينقص عليك واحد 50% كتبقى لك 50%. ايوا فوالا خرجت راسي من داك الاكتئاب، ناضت وليت كنشقى. ما كاينش هذيك حده انا نافسه نعس نشد نتمغط، كنوض كنشقى كنجفف كنطيب. وراجلي تا هو كيعاوني مره حيت كان ديك الساعه عنده كونجي باترنيتي كيعاوني مره. اي فوالا حتى دوزت هذيك البيريود الاولى شهر شهرين. واخا شويه الدري تبارك الله عليه كان شاقي ماشي بحال الاول كان كينعس ليا كالم، كينعس من 9 8 العشيه جوسكا 7 6 الصباح. هذا تبارك الله كينعس حتى 10 الليل، كيشبع نعس بالنهار، كينعس حتى 10 الليل. كيبقى ينوض ينعس ساعه وينوض، ينعس نص ساعه وينوض، اشاك فوا باغي يرضع. مع كنت كنرضعو البزوله صايي بزوله مصيبه زوينه ومصيبه. هو شاده بحال السكاته وخصها نبقى ناعسه. عرفتوا هاد الدراري ما بقيتش كنحس بيه نهائيا، خصها الليل كله وانا ناعسه بحال هكا. اون فوا نحيدو نحطو في بلاصتو وحدايا ماشي تا كنحطو في ناموسيتو غير حدايا كنحطو صاي غير يغمض واحد 15 مينوت ينوض الي رضع عاوتاني. ايوا فوالا دوز عليا شويه معليش مي اش غنديرو ديال الامومه كنتعذبوا. ما ساهلش باش تسمعي كلمه زوامه وما ساهلش باش تكون الجنه تحت اقدام الامهات. كنتعذبوا الله يسمح لينا من الوالدين مي بون سباغاف. الله يخليهم لينا يا ربي، والله يرزق اي بنت كتمنى الدريه الصالحه الله يرزقها ليها يا ربي. ايوا كيما قلت لكم صافي سيتي با فاسيل. واخا دوزتي شدات ليا الدري جايه لشهر ما قبل ما نولد بشي سيمانه وشي جوج سيمانات ولا ثلاثه قبل من ورا الولاده. اون فوا جبت ولدي عاد حسيت بالعذاب ديال الصح. دو بيبي نعاس ما ينعسوش لا كيفيق واحد ينوض الاخر، هذا باغي يبكي هذا باغي يبكي، ما حيلتك الكبير ما حيلتك الصغير. صافي دوزت واحد البيريود صافي تاقلمت مع الجو ما ولات كيجيني داكشي عادي بحال الضحك. صايي غير هي التصوير والو ما بقى ماشي ما قاداش فيا ما نصور، يكونوا ناعسين نصور ولا واحد ناعس نصور. مي هذاك المغال ديال انني نهز التليفون ونحط ونصور ما بقاش نهائيا، رغم ان كنطيب رغم ان كنخرج رغم ان اي حاجه زعما متوفره كاينه. مي المغال ديال التصوير ما كاينش. كنحس براسي بحال شي حاجه ما عجبانيش رغم انني دخلت اليوتيوب على شي حاجه اللي عجباني باغا نديرها. مي في هذيك البيريود ديال 6 شهور الاولى من ورا الولاده وليت كنحس براسي بحال شي حاجه ما عجبانيش ما حاملاش نديرها. سبحان ود الاحوال. انا رجعت لليوتيوب. ايوا فوالا ابخي بقينا باركين داويه انا وراجلي. هذيك قلت لي ما كيما يدار دابا اللهم نمشي نخدم ونحط الدراري في لاكريش وداكشي. بقى قال لي او موا صبري حتى ولادك يدخلوا للماتيرنيل. تكوني مهنيه من جيتهم ماشي بحال تحطيهم عند شي نونو ولا شي وحده ما تعرفيها موكلين ما تعرفيها منعسه ما تعرفيها كضربوا الله اعلم اون سي جامي. سي فغي انا ما نكونش مرتاحه موغالمون. الوغ قررت قلت بور لانستون سي با سور
غدا ولا بعد غدا نقدر نقول لكم انا غنخدم. كما قلت لكم ديك النهار مشيت دوزت اونتروتيان بالوغ مي سي با سور ماشي غنخدم. انا كنحاول نجرب ندير تجارب مي بون مي زعما كما قلت لكم بوغ اتر سور واش غنخدم دابا ولا لا ما نقدرش نقول. مهم غنحاول ندير في جهدي. الا قدرت نصبر ما نخدمش دابا ندير في جهدي ان حتى نحط ولادي في ماتيرنيل اون فوا يدخلوا ليا بجوج. ديك الساعه نقلب على شي خدمه اللي نبقى فيها ماشي افي مي بون نخدم فيها حتى الا كانت عجباني بوركوا با حتى لا روتريت. مي الا ما كانتش عجباني مهم غنخدم شي خدمه اللي انا معوله في راسي راه سي بون غنبقى خدامه. ماشي غنخدم شهر شهرين وغنبريك ولا 3 شهور وغنبريك. كنضربكم بايديا بون ايوا هذا ما كان هادشي علاش. وواحد الحاجه ما تنساش ليا حتى هي كانت سبب من الاسباب ديال اللي خلاوني نوقف يوتيوب. كنت والده ابخي كنت بارطاجي الفيديو ديالي مع البنات باش كومسا يدخلوني لي زابوني لي فيو حيت انا يلا بادي في اليوتيوب. واحد الوحده فرونشمون ملي كنتفكرها كنقول كيفاش الناس قبيح حتى للدرجه. انا واخا ما عرفتش نشوف في يوتيوب ما نقدرش نكومونتي شي كومونتير خايب. عجبتني شي حاجه لدرجه ان عجبتني قاصتني كنكتب شي كومونتير زوين سينو جامي كنقول شي حاجه خايبه. واخا كاع نشوف شي فيديو مبيح ما عرفت شنو فيه اباحه نقول الله يهديه وصافي. اما باش نكتب شي حاجه نجرح شي حد ابدا. كتبات ليا على الفيديو ديال الفلوق ديال الولاده اي والله يستر ما خليتو باش طلبتو حتى ولادكم وليتو طلبوا بيهم. علاش اختي فين جيت لقيتيني كنسعى في دارك جيتي لقيتيني بركه حدا بابك كندق عليك نقول لك اجي عطيني الصداقه بون ما بغيتش نعطيها قيمه انني نجاوبها. غير من هذا الفيديو بغيت نقول لك راه جامي انا مشيت عند شي حد قلت ليه ادخل عندي تابونا بزز منك ولا ما عرفت صدق عليا ولا وي كنطلب الناس انهم يتابوناو عندي للدعم والاشتراك الا عجباتهم لاشين ديالي. ماشي كنقول لك دخلي بز منك راه سي كونسي كتمشي السينما باش تشوفي واحد الفيلم واخا هو خايب في الاخر ملي غتخرجي غتقولي خايب. راه ماشي هو اللي جا عرض عليك قال لك اجي شوفيني راه انت مشيتي خلصتي فلوسك باش تبركي تشوفيه فهمتي. الوغ ملي كيكون في التلفازه وكنديرو خايب نقدروا نقولوا خايب نتفرجوا فيه خايب نقدروا نقولوا خايب حيت هو اللي داخل عندنا الدار. ماشي حنا مشينا لبسنا وخلصنا في السينما باش نشوفوا فيلم على فان نقولوا خايب ما فيه ما يتشاف. وي عندك حق تقولي خايب مي بون انت اللي اختاريتي انك تشوفيه. كذلك انا قلت لك وي اختي دخلي الا بغيتي اصلا ما وجهتش لك انت الرساله وجهتها بالعموم حطيتها ديك ستاتي في فيسبوك. الوغ اللي بغاتني عجبتها القناه ديالي تدخل 100,000 مرحبا ومرحبا. اللي ما عجباتهاش ما تدخلش ما كنبزز على حتى وحده ماشي كتدخلي كنشنق عليك. اي وحده بغات تدخل مرحبا ما بغاتش الباب كبير خلاوها المصريين بيوسع جمال ولا ما عرفتش كيقولوا لا. ايوا بون ما نطولش في هذا السوجي بزاف. الاسباب الرئيسيه اللي كما قلت لكم كنت انا مقرره كاع نوقف يوتيوب وما الدراري كانوا صعاب وديك البيريود الاولى كنت كوني نفسانيا ما مرتاحه سيتو. اما الكومونتير ديالها ماشي ضرني كاع بزاف غير بغيت نبين للناس انهم قداش قبيح كيبغيو يجرحوا بنادم على والو. انا راه عمرني ما طلبت بولادي عمرني غنطلب بهم والحمد لله غنيني الله على هذا الشيء الحمد لله. وثاني حاجه انتي كون كان الاكسجين بيدك كراك تبيعيه للناس ماشي غير هدويت عليك الباتري فابل حتى من التليفون بغى يودع. مهم كون كان قلت لك الاكسجين بيدك كراك تبيعيه ما تخليش الناس يتنفسوا فابور تيلمون ضراتك. المهم بلا ما نطول في هادشي ما تساهلش. بون البنات نخليكم مع لا فيديو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. الا درت لا فيديو ديال سميتها ديال الدجاج في الفران نقدر نلوحو لكم دابا سينو نلوحو في الفيديو اللي من ورا هذا. غرو بيزو ليكم.